الرحمن الرحيم. سبحان الله. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. سبحان الله. وإلى السماء كيف رفعت. سبحان الله. سبحان الله. وإلى الجبال كيف نصبت. سبحان الله. وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر لست عليهم بمسيطر إلا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الصلاة والسلام عليك يا سيدنا رسول الله وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, आज की कुल शरीफ की महफिल पाक चौधरी गुल नवाज अहमद मरहूम मगफूर की बेवा और चौधरी साबिर हुसैन
چودھری مطلوب حسین، چودھری طارق محمود اور چودھری گلفراز حسین کی والدہ مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے 47 مرتبہ قرآن پاک کی تلاوت کی گئی، ماشاءاللہ۔ 1,42,000 مرتبہ پہلا کلمہ شریف، سورہ یاسین شریف 54 مرتبہ، سورہ اخلاص شریف 25,000 مرتبہ، سورہ رحمان شریف 10 مرتبہ، سورہ مزمل شریف 10 مرتبہ، سورہ ملک شریف 10 مرتبہ، درود شریف لاتعداد مرتبہ، استغفر اللہ کا ورد کیا گیا 1,25,000 مرتبہ، اور تسبیح فاطمہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر 25,000 مرتبہ۔ تمام احباب سے گزارش ہے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ شریف، 3 دفعہ سورہ اخلاص شریف، اول آخر درود شریف پڑھ کے مائی صاحبہ کی روح کو ایصال ثواب کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ محمد۔ لم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تمام کلمات طیبات میرے مل کر کے قبلہ استاذ گرامی قاری محمد نور گل سیالوی دامت برکاتہم العالیہ کے مل کر۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السكر وقنا عذاب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد حضور صلى الله عليه وسلم اس کے بعد انبیاء کرام حضور والدین کریمین طیبین طاہرین اہل بیت کرام صحابہ کرام ازواج مطہرات صحابہ تابعین تابعین ائمہ مجتہدین قرآن چشتیہ قادریہ سعودی مسلمین کرنے اپنی بارگاہ میں یا اللہ ان سب کے نام خصوصا اپنی بارگاہ میں آمین یا اللہ حضرین مجلس ربنا تقبل منا
علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ارحمنا يا مولانا. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. اللہ پاک اپنے شیخ کو گوشت میں عامل سمان. جس شان کی شانہ سب بڑھیا، جس شان کی شانہ سب بڑھیا. سبحان اللہ ما اجمل ما احسن کا ما اکمل کا. کت میرے علی کت تیری صدا، کت میرے علی کت تیری صدا. گستاخ کیا کت جا لڑیاں. بلغ الاولا بیگمانے بلغ الاولا بیگمانے کشف الدجا رسول جمیل انسان صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. اے باپ دے سر دے تاج ہو دے، اے باپ دے سر دے تاج ہو دے. انہاں نال ہی گھر وچ راج ہو دے، انہاں نال ہی گھر وچ راج ہو دے. سوکھے دی